خلاص. خطأ نصيبا مع السلامة. أخذ الأسنان عمي. بعد تروح فين؟ أصلا تعمل هو هتخش الماسورة. يقول عارفة هتخش ماسورة الكلب. هو بيقربها لك اهي. لا هي أصلتها الماسورة. هتنط. صلى على النبي. صلى على سيدنا النبي. ادي امسكها. طب أنت عارف حد يديلك خير؟ لا ثواني عشان الخيط اديني خيط. اديله خيط، خرج له خيط يا عم محمد. طب الخيط تحت رجلك في اليمين. حجني. واحد جماعة بالسكين. ما في مشكلة. ما علقتش. ايوه صلى على النبي. أمك. ما شاء الله. هي الشفطة يا حاج. تمام يا حاج. صلى على سيدنا النبي. والله أكبر. كل حاجة تصير من بعيد عشان ما فيش حد يجي. عضلات. عشان ما فيش حد يجي. حلاوتك عبس. هات انا